السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه احلى متابعين في الدنيا؟ وحشتوني جدا جدا. شفتوا بقى، انا بقيت شطورة اهو، ما تأخرش عليكم في الوصفات. جايلكم النهاردة بوصفة حلوة. هنعمل مع بعض وصفة بيتزا. طبعا هتقولوا لي يعني ايه الجديد؟ ما الناس كلها بتعرف تعمل بيتزا. هو فعلا الناس كلها بتعرف تعمل بيتزا، بس انتي جربيها بالطريقة دي، صدقيني هتعجبك جدا ومش هتبطلي تعمليها تاني. انا عن نفسي، انا شخصيا كنت بعمل البيتزا بطرق كتير جدا. لما جربت الطريقه دي ما بقيتش ابطل اعملها، وبقيت كل ما نفسي تروح على ان انا اكل بيتزا من المحل، والله العظيم ما بروحش المحل الا عشان بس الحلفان كل فين وفين. يعني ببقى فعلا تعبانه مش قادره ان اعملها في البيت. غير كده على طول بعملها في البيت زي ما انتم شايفين. مقاديرنا بقى النهارده كده ايه، عشان ما اطولش عليكم سريعا كده. هقول لكم مقادير الكيلو ومقادير النص كيلو، لان انا النهارده هعمل نص كيلو، فهقول لكم الاول مقادير اللي انا هعمله النهارده، بعد كده نشوف ايه مقادير الكيلو. انا النهارده هعمل نص كيلو، فمعايا نص كيلو دقيق اهو. تمام. هنحط عليه ايه بقى؟ طبعا هتبقى كوبايه ميه دافيه. ومش هتزودي تاني عن الكوبايه دي الا اذا لقيت العجينه بتاعتك قاسيه ومحتاجه شويه ميه، بس انا الوصفه بتطلع معايا مظبوطه كده. تمام. ومعايا ربع كوبايه زيت. ده زيت عادي يا جماعه مش زيتون، هو يفضل ان هو يكون زيتون بس انا ما عنديش زيت زيتون حاليا. فربع كوبايه زيت. ومعايا هنحط معلقه كبيره خل، وهنحط علبه زبادي صغيره، وطبعا خميره. تمام. ومعايا هنا معلقة كبيرة لبن بودر، ومعلقة كبيرة سكر، ومعلقة صغيرة هي المفروض محسن خبز بودر، بس انا ما لقيتش عندي فبديله معلقة بيكنج باودر صغيرة، وذرة ملح. تمام. دي كده مقادير النص كيلو. دي كده مقادير النص كيلو. مقادير بقى الكيلو ايه؟ هيبقى كيلو دقيق، وهيبقى نص كوباية زيت بس، اللي هي صغيرة زي دي، يعني هي دي يعتبر هو انا ايه المفروض ربع، بس انا بزودها شوية عشان تبقى العجينة طرية، فبخليها نص كوباية صغيرة. في الكيلو هتحطي نص. تمام. وهتحطي برضو معلقة كبيرة بودر ورشة ملح، ومعلقة صغيرة محسن خبز بودر او بيكنج باودر. وهتبقى معلقتين كبار سكر، واحدة هتبقى مع المكونات الناشفة في العجان، وواحدة هتبقى في كوباية المية بتاعت الخميرة. تمام. وهتبقى برضو كيس خميرة زي ما هي، وهتبقى علبة زبادي بس مش الصغيرة دي، الكبيرة. تمام. وهتبقى برضو معلقة خل ايه كبيرة. ومعايا النهارده بقى الحشوه بقى بتاعتنا تونه. ومعايا هنا بصل مقطعاه حلق كده، وزيتون. يعني يفضل يا بنات ان انتوا لو الحشوه هتبقى تونه ما تحطوش طماطم خالص، لان الطماطم القطع مع حشوة التونة بتبين ريحة الزفرة بتاعتها. ومعايا طبعا جبنة شيدر، ومعايا هناك اهي جبنة موتزاريلا. تمام. وطبعا انا زي ما قلت لكم مستعجله، فما لحقتش اعمل صلصه بيتزا. فالصلصه دي اللي هي صلصه المكرونه اللي هي اصلا بالزعتر وكده، دي تنفع للبيتزا. هخففها شويه واديها غلوه على النار وهدهن بيها البيتزا. تمام. وهي دي مقاديرنا النهارده، وتعالوا بينا ندخل على الطريقه ونشوف هنعمل ايه. بصوا بقى يا بنات الطريقه هنعمل ايه. مبدئيا ده كده الميه هنحط عليها ايه الخميره. هنحط كيس الخميره ومعلقه السكر الكبيره، وهندوبها كويس مع بعض. كده حطينا الخميره يا بنات، وحطينا معلقه السكر الكبيره. طبعا معلقه السكر ايه فايدتها؟ ان هي تتحط مع الخميره في الميه، ان هي بتفعل الخميره، تشغلها بمعنى اصح. هنقلبها كده وهنسيبها على جنب شويه. بصوا بقى يا بنات، كده الخميره اهي عملتها وسايباها على جنب. تمام. هعمل بقى ايه، هنحط علبه الزبادي. تمام. وهنفضي عليها المقادير الجافة.
وهنحط كمان نص كوبايه الزيت او ربع كوبايه، وهنحط معلقه كبيره خل. المعلقه الكبيره الخل دي بتدي هشاشه وطراوه حلوه قوي للعجين. تمام، اهي معلقه كبيره اهي. وهنشغل العجان علشان نقلب المكونات دي مع بعضها. بصوا بقى يا بنات كده، بصوا الخميره اهي، لو انت هتختبريها هتلاقيها عملت من فوق فوم بسيط كده، معناها كده ان الخميره دي شغاله. فهفضيها هنا. تمام، و احنا كده ابتدينا بكوبايه ميه. انت ممكن لو خايفه، بس انا بقول لك المقادير دي مظبوطه، بس ممكن لو خايفه تبتدي ايه بنص كوبايه. وهفضي بقى النص كيلو دقيق كله. تمام، نص كيلو كله. وهنقلبها مع بعض الاول على الهادي لحد ما المقادير تمتزج مع بعض، وبعد كده هنشغلها على اعلى سرعه علشان خاطر تتعجن. ومدة العجن يا جماعة في الخلاط ما تقلش عن من 6 ل8 دقايق. بصوا بقى يا بنات، طبعا الهبو بتاع دي بوظ العجان خالص. مش مهم، المهم بقى بصوا دي العجينة. بس ندخل العجان ده جوه شوية كده. بصوا بصوا بقى يا بنات شكل العجينة اهي. بصوا بقى بيضة وجميلة وهشة ازاي. بصوا تعرفوا ان العجينة معجونة حلو ان انتوا تعملوا كده وتبصوا تلاقوها. بصوا بتطلعوا، مش عارفة باينة ولا لا، بس اهو بصوا بتطلع كده. تعرفوا ان العجينة دي ايه معجونة حلو. وبصوا يا بنات هي بصوا انتوا تحسوها بتلزق، بس هي اهي ما بتلزقش. تمام، ده كده دليل على ان العجينة معجونة حلو. بصوا طرية وجميلة ازاي. هعمل بقى ايه دلوقتي؟ هحط في نفس العجان اللي عجنتي فيه نقطة زيت صغيرة. تمام، وهحط فيها العجينة كده، وهحط نقطة صغيرة عشان خايفة تنزل كتير اهو. هدهن بيها بس ايه الوش كده. تمام، وهسيبها تخمر لمدة نص ساعة او ساعة. بصوا هي المفروض ان هي تسيبيها بالظبط ساعة. تمام، لو هتسيبيها اكتر من كده هتخمر زيادة عن اللزوم وهيبقى طعمها مش حلو. ان هي وقت تخمير العجينة ساعة، بالذات بتاعت البيتزا بتبقى ساعة حلوة جدا. اكتر من ساعة هتحسوا ان وهي في الفرن بتستوي بتتقطم منك كده ومش حلوه. لا، هي ساعه هتطلع معاكي تحفه. انا طبعا مش هسيبها ساعه عشان بصراحه احنا مستعجلين عليها وجعانين. وانا طبعا سبت هناك الحاجه بتاعه الحشوه اهي. فهسيبها نص ساعه وهرجع لكم تاني. بصوا بقى يا بنات، بسم الله ما شاء الله. بصوا في نص ساعه هنعمل بقى ايه؟ هنديها البوكس اللذيذ كده عشان نخرج منها التخمير. تمام، هو المفروض بقى ايه؟ المفروض ان انتوا بتخرجوها على الرخامه مثلا او على ترابيزه، المهم على سطح نضيف، ترشوا شويه دقيق وتخرجوها وتكوروها على قد الحجم اللي انتوا هتعملوا، مثلا على قد الصينيه اللي هتعملوا فيها، وتغطوها تاني وتسيبوها مثلا على الاقل ربع ساعه نص ساعه كمان. تمام، عشان ترتاح. بعد كده تطلعوها وتفردوها بالنشابه وتحطوها ايه في الصينيه، وتبتدوا بقى تحشوا كده وتدخلوها فرن سخن. اهم حاجه فرن سخن يكون قبل ايه ما تبتدي تكوني مشغله الفرن. انا بقى عشان مستعجله فهاخدها على الصينيه على طول. تمام، انا بصوا احنا يعني انا وجوزي بنحبها سميكه،
يعني بنحب البيتزا تكون سميكه، بس مش سميكه اللي هو كيكه، بس تبقى سميكه شويه، مش اللي هو رفيعه او ناشفه كده. فانا هفردها في الصواني، وطبعا الصواني هتبقى مدهونه زيت ومرشوشه شويه دقيق. هفردها وهرجع لكم تاني. بصوا بقى يا بنات، احنا فردناها اهو في الصينيه تمام اهي. بصوا بقى، هي المفروض ان هي تتنغز بالشوكه كلها تمام، علشان ما تتنفخش من حته وحته لا. بس انا ما يعني انا الوصفه بتاعتي دي بصراحه بتبقى كلها نفس المستوى، ما بتتنفخش من حته وحته لا. فانا مش هنغزها، بس انتوا عموما علشان ما تقلقوش ممكن انتوا تعملوها كده تمام. والصلصه اهي، وهجيب معلقه. انا متعوده بس معلش ان انا ايه احط طبق جنبي احط فيه المعلقه اللي يبقى فيها صلصه فيها زيت كده، علشان ما تبوظليش الكانتر او الرخامه. بصوا بقى، انا بحب الصلصه الصوص بتاعها كتير تمام. فممكن ايه يعني ما تستغربوش من الكميه، يعني اكيد هكتره شويه. هدهنها بقى كده كلها زي ما انتوا شايفين تمام. وانا يا جماعه انا بحب البيتزا يا اما بالتونه، يا اما بالسلامي اللي هي بتبقى ببروني، يا اما بالمارجريتا اللي هي بالجبنه. فانا بصراحه ماليش نفسي اكلها بالتونه دلوقتي، فهعملها بالجبنه بس تمام. فهحط بقى جبنه شيدر، وهحط جبنه موتزاريلا. انا كده وزعت الصلصه حلو، بس انا احتمال احط شويه كمان، عشان انا زي ما قلت لكم بحب الصلصه بتاعتها كتيره تمام. هعمل بقى ايه، هجيب الجبنه. بصوا بقى يا بنات، دي تركايه حلوه للجبنه. لو عايزه الجبنه بتاعتك تمط كده تمام وتبقى حلوه، هتعملي ايه؟ هتحطي طبقه جبنه بسيطه وتدخليها الفرن على الحشوه بقى، ايا كان الحشوه اللي انت هتبقي حطوها تمام. وقبل ما تستوي مثلا ب5 دقايق تقوموا مطلعينها حاطين طبقه جبنه تاني وتدخلوها الفرن علشان تكمل سوا تمام. دي كده طريقه، ودي كده طريقة. في بقى طريقة تاني، الطريقة التانية ان انتوا تطلعوا الجبنة تفك خالص كده زي ما انتوا شايفينها اهي، تفك خالص وتقوموا ايه حاطين منها وتقوموا مدخلينها الفرن. هتطلع معاكي بتمط زي بتاعة المحلات بالظبط. انا قلت حبيت اقول لكم على الطريقة دي وعلى الايه الطريقة دي تمام. هحط بقى الجبنة الموتزاريلا. انا طبعا عشان باكلها مارجريتا زي ما قلت لكم بالجبنه، فهبقى مكتره الجبنه. بصوا بقى يا بنات، انا حطيت كده الجبنه موتزاريلا تمام. هحط بس يعني كام شريحه كده شيدر، عشان تديها لون وتديها كمان طعم مع الجبنه الموتزاريلا، لان انتوا عارفين الجبنه الموتزاريلا ملهاش طعم، وكمان الشيدر ملهاش طعم زي الرومي تمام. بس انا بحب احطها، بتدي مع الموتزاريلا طعم حلو قوي. فانا كده البيتزا بتاعتي جاهزه، ندخل بقى على البيتزا اللي بعديها. بصوا بقى يا بنات، انا ولعت الفرن تمام زي ما انتوا شايفين اهو. لان لازم زي ما قلت لكم الفرن يبقى سخن. والبيتزا عموما بتستوي في ربع ساعه بس، بتاخد في الفرن ربع ساعه، وهوريكم برضو وهي طالعه من الفرن. هفرد هنا بقى البيتزا التانية وهحشيها معاكم. بصوا بقى يا بنات، قبل ما احط الحشوه هعمل ايه؟ هرش طبقه من الجبنه كده علشان طبعا ايه تمسك الحشوه، طبقه بسيطه كده. يعني ما تنسوش هيبقى فيه جبنه ايه على الوش من فوق، فطبقه بسيطه بس كده اهو. هتمسك ايه؟ هتمسك الحشوه تمام. بصوا بقى يا بنات، بعد كده ما حطيت نعم يا مورو، ثواني يا حبيبي، خدوا يا عبد الله ماشي ثواني على ما اخلص. بعد كده ما حطيت طبقه جبنه، هحط بقى ايه البصل
بصوا بقى يا بنات، حطيت كده فوق طبقة الجبنة شرايح بصل، وحطيت زيتون، هحط التونة. تمام. وبعد ما احط التونة هحط طبقة تاني من البصل وطبقة تاني من الزيتون والجبنة على الوش، وهوريكم برضو شكلها. اهو بصوا يا بنات كده بقى، بعد ما حطيت الجبنة على الوش. تمام. اهو بعد ما حطيت التونة وبقية الزيتون وبقية الفلفل، البصل قصدي، عفوا، والجبنة، هدخلها بقى فرن سخن لمدة ربع ساعة، وهوريكم شكلها بعد ما تطلع. بصوا بقى يا بنات، بصوا الروعة. شايفين شكلها؟ ده شكلها بعد ما طلعت. بصوا، انا مش عارفة ثواني هبينها لكم اكتر. بصوا بقى يا بنات، بصوا ده شكلها بعد ما طلعت، بس طبعا عشان طلعتها وهي سخنة الحتة دي اتفتحت. بس بصوا الحلاوة. بصوا شكلها تحفة. بصوا من تحت مستوية اهي وجميلة، والتانية برضو ثواني اجيبها لكم اهي. بصوا زي الفل. يا رب بقى وصفة النهاردة تكون عجبتكم. ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب، وفعلوا الجرس واعملوا له الكل عشان تجيلكم اشعارات اي فيديو انا بنزله. وزي ما قلت لكم، لو حابين مني اي وصفة معينة اكتبوها لي في الكومنتات وانا هعملها لكم. ولو وصفة النهاردة عجبتكم انا هعرف ان هي عجبتكم من اللايكات اللي انتوا هتعملوها والكومنت اللي انتوا هتسيبوه. هتوحشوني. باي باي.